إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالحمد لله الذي تفضل على عباده بأن عرفهم غاية الخلق وطرق النجاة وسبل السلام، فأرسل للناس رسلا يبلغون عنه معنى الأمن في الدنيا والآخرة، وزودهم بالحجج والبيان. والحمد لله الذي امتن على الأمة بلا إله إلا الله أن جعلها منهاج نجاة في الدنيا والآخرة، وأرسل محمدا صلى الله عليه وسلم ففهم الأمة لوازمها ومقتضياتها ومعنى الإيمان بها، وعلمهم سبيل العلم والعمل بها. وإن من لوازمها ومقتضياتها التمكين لشريعة الله الخالدة في الأرض، التي هي جزء من عقيدة المسلمين، والتي بها عزنا ومجدنا، والتي هي القالب العملي لعقيدة التوحيد المتمثلة في الشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، والتي تعني هذه الشهادة الرفض لكل الآلهة المصطنعة من دون الله عز وجل. وقد بين ربنا تبارك وتعالى في كتابه العزيز أن هذا الكتاب إنما أنزل ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، فقال جل ذكره في كتابه العزيز: كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه. إذا هذا الكتاب أنزل بالحق، وفيه الحق وفيه النور الذي يسير عليه الخلق حتى ينالوا مرضات الله عز وجل. وقال العلماء في كتاب الله أكثر من 100 آية تتحدث عن تطبيق الشريعة على الأرض، وهذا إن دل إنما يدل على هذا الأصل العظيم الذي من أجله بعثت الرسل، ومن أجله
ولا تفسد في الأرض بعد إصلاحها. بماذا صلحت الأرض؟ بالوحي صلحت الأرض. وتتذكرون عند بعثة النبي صلى الله عليه وسلم كيف كان حال العرب؟ كانوا في جاهلية ظلماء يأكل فيها الضعيف قويها ويجد الطفلة المسكينة أبوها. فلما نزل الوحي كشف الغطاء وأنار للناس طريقهم وقضى على هذه الجاهلية. إذا هذا هو الإفساد في الأرض، وصوره كثيرة ومتنوعة، وإنما نعرض على بعض الأمثلة التي لها ارتباط بشريعة الله عز وجل. فالذي ينحي شريعة رب العالمين يعطلها فلا يحكمها ولا يطبقها في نفسه ولا في عائلته ولا على الناس، يرى في صنعه وفي فعله الصلاح، ويرى دعاة الشريعة أنهم من المفسدين في الأرض. وقد أخبر ربنا تبارك وتعالى على هذا الأمر وبينه بيانا واضحا وقال جل وعلا في كتابه: وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. إن كانوا لا يعلمون فتلك مصيبة، وإن كانوا يعلمون فالمصيبة أعظم. وقد بين ربنا تبارك وتعالى كيف ادعى فرعون أن موسى من المفسدين، وكان فرعون من أكابر المفسدين في الأرض. فقال جل وعلا يصف قول فرعون تجاه موسى: وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه. لماذا؟ إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. ظن أن عمله صالحا، يحسبون أنهم يحسنون صنعا وهم على عكس ذلك. وقال جل وعلا: وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض. انظر كيف يتهمون الأنبياء بالإفساد في الأرض. أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك. قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. انظر كيف ينظرون إلى أعمالهم التي تخالف سنة كتاب الله عز وجل وتخالف الوحي المنزل على الأنبياء والمرسلين. يرون في عملهم الصلاح ويرون دعاة الشريعة من الإفساد في الأرض. إنها الموازين تنقلب لا لشيء إلا لغياب الدين بين الناس ولتركهم شريعة ربهم ولتركهم تحكيم كتاب الله وسنة نبيه بينهم. هذا هو الواقع الذي وصلنا إليه. والله عز وجل يخبر هذه الأمة بأقوام قد سبقتها لا لشيء إلا ليحذرها هذا الفعل، ليحذرها هذا القول حتى يعتبروا بما فعل الله عز وجل بهذه الأقوام. يتبع هذا تغيير شريعة الله عز وجل استضعاف المؤمنين وتعذيبهم. هذا من الإفساد في الأرض. قال جل وعلا: إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا. ماذا يفعل بهم؟ يستضعف طائفة
الذي كان نتيجة لتنمية شريعة الله عز وجل وإحلالها مكانها بشريعة من صنع البشر، أن ذلك عاقبته مؤلمة، وهو أمان بإحلال عذاب الله عز وجل وبعقابه. فقال جل وعلا: ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد. ماذا فعل هؤلاء الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، فصب عليهم ربك سوط عذاب، إن ربك لبالمرصاد. يخبر ويبين: من يسلك هذا الطريق له هذه العاقبة عاجلة آجلة. وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم بعض مظاهر الفساد بأنها أمان بحلول عذاب الله عز وجل. فعن عبد الله بن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما ظهر في قوم الزنا والربا إلا حل فيهم عذاب الله عز وجل. ما ظهر في قوم الزنا والربا إلا حل فيهم عذاب الله عز وجل. هذا نتيجة الإفساد. الزنا إفساد في الأرض، الربا إفساد في الأرض. وفي حديث آخر يقول صلى الله عليه وسلم: لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا أنزل عليهم الله عز وجل، أو أنزل فيهم الأصنام التي لم تكن في أسلافهم، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. هذه مظاهر من الإفساد، وما تجدونه في الفساد والإفساد في الأرض إلا لعدم تحكيم شريعة الله عز وجل بين الخلق والحكم بها في كل نزاع يقع على الأرض. هذا الإفساد له علاقة كما ذكرنا بشريعة الله عز وجل وبحضورها وبسطها على الأرض وبغيابها وتنميتها. ولا يكون الإصلاح الآن نريد الإصلاح، لا يكون الإصلاح إلا باتباع شريعة الله عز وجل، إلا بطاعة الله، إلا بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إذا الإصلاح كذلك له علاقة بشريعة الله عز وجل. يقول ربنا تبارك وتعالى في كتابه العزيز: فلولا كان والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المحسنين. والذين يمسكون بالكتاب أي بالوحي المنزل لهم وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المحسنين. وبين ربنا تبارك وتعالى في آية أخرى فقال: الذين إن مكناهم في الأرض
بألا تؤخذ بغير حق، فجعل للسرقة حدا بقطع اليد فلا يتعدى أحد على أحد. هذه كلها ما من نبي إلا وجاء بها ودعا قومه إلى الحفاظ عليها، وهذا لا يتم إلا بشريعة الله عز وجل، ولا يثبت ولا تثبت هذه الأحكام ولا يكون لها تأثير وردع
النبي صلى الله عليه وسلم في كل ما شجر، ثم الرضا والتسليم بذلك، ثم الاستسلام إليه. فقال ربنا تبارك وتعالى: فلا وربك لا يؤمنون. الله يقسم بربوبيته: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجد في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلم تسليما. لا يجد كره ولا يجد بغض ولا يجد ردا لأحكام الله عز وجل، ثم يتبع ذلك أن تسلم لكتاب الله وتسلم لأحكامه وتسلم لسنة النبي صلى الله عليه وسلم، لأن الخير كل الخير فيما دلنا عليه ربنا تبارك وتعالى. هو الذي خلقنا وهو الذي رزقنا ولم يتركنا هملا، إنما بعث إلينا رسولا ليدلنا على الخير والفلاح ولنتبعه حتى ننال مرضات الله عز وجل. وإذا خالفنا ذلك فلن ننال إلا العقاب والعذاب والسخط من الله عز وجل في الدنيا قبل الآخرة. فعباد الله، اتقوا الله وحكموا كتاب ربكم فيما بينكم. حكمه يا عبد الله في نفسك، حكمه في أهلك، اتبع سنة النبي صلى الله عليه وسلم. لا تعارض كتاب الله ولا تعارض سنة النبي صلى الله عليه وسلم، لا برأي ولا بقياس. الوحي لا يعارض عباد الله، الوحي لا يبدل، الوحي لا يغير بمناهج تخالفه، فإن ذلك ليس له إلا الخسران في الدنيا قبل الآخرة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن اليقين ما